Alors, suspension pneumatique, rafiha pneumatique pure, les soufflets, les amortisseurs. C'est bon, comment ça se fait ici? Qui connaît le compresseur du riz qui fait le riz ou qui le blast colle à amortisseur et la venteuse. C'est bon, soufflez. Ou qui connaît le piston ou le souffle qui gère le riz. Ok, il y a un piston qui est attaché avec le bras de suspension. Ça fait. Je vous dis que le rouleau qui est attaché avec le bras, la tige, le piston qui est attaché avec le bras, le piston qui est attaché avec le gel, ok, qui est attaché avec le gaz qui est attaché avec le gaz qui est attaché avec les vibrations. هذه هي لا ميثود دابا اللي كاينه عندنا كيمتص لي هذوك لي فيبراسيون كيكون عندي واحد ريغولاتور ميكانيك بين هذوك لي دو برا يعني وسط لي سيو وكيبقى كيزيد ليا الريح كلما تقال زدنا في الثقل في لي فيكول ولا تزاد عدد الركاب المهم الثقل بشكل عام كيبقى كيتحل ليا واحد السوبا في وسط هذاك الريغولاتور كيبقى كيتزاد ليا الهواء في هذيك لافونتوز باش كيزيد كيرجع الفيكول لهذاك الارتفاع العادي ديالو يعني كيف ما كنديروا الزيت كنديروا الهواء غير فين كاين الديفو انه لا مينتونونس لونتروتيان ديال السيستيم ديال اللي فيه هذا الشيء ديال لير يعني سيستيم بنوماتيك لونتروتيان ديالو خايب لانه عندي لانه الهواء اللي فويت ديالو ماشي بحال ديال الزيت صعيب انه تحبس لي فويت الهواء وصعيب دير لهم الاصلاح ديالهم هذا هو يعني اونتروتيان شويه كيطلع غالي هو سيستم زوين كيف ما كنقولوا بالدارجه ديالنا واحد سيسبونسيون اللي هي رطبه لو كونديكتور ولا الناس اللي ما كيحسوش بلي فيبراسيون بزاف اوكي كتكوموندي لا هوتور ديال الفييكول طلعها هبطها كيف ما قلنا بوزيسيون سبور بوزيسيون تو تيران بوزيسيون كونفور هادو هما لي تخوا بوزيسيون اللي عندنا سبور كتهبط الفييكول مزيان يعني باش هذيك لاديرونس ديالها كتكون باش لاديرونس ديالها تكون طالعه وصلنا لشي بلاصه فيها البيست خاصها تهز كنسموها بوزيسيون تو تيران طريق ما بين هكا وهكا بوزيسيون نورمال او لا الكونفور